شيماء. شيماء، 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 شيماء. طفيه طفيه. شنو هاي؟ فرحان انا اليوم شيماء، اغنية خاصة شيماء شيماء. ايش ماكل اليوم؟ بصل؟ إيه. بصل؟ وانت ريحتك تكتب، انا ما اكل بصل. والله انا اكل ثوم. ثوم. إيه. هذا الثوم بس للمرقة. وجهك كان كبشير وعلي، ها وجهك. عاجبني. ها وجهك لو عيب علي. وانت مشيب حجي بيك عمي. يا هو يا خاف تروح لفدوه. يا وعلي. يا. شيماء لابس نعال. عواجبك نسلتار عمو ما تقعد. لابس هذا النعال مالتك مال حمامات. شيماء جاي فرحان شيماء.